هلا جينا عند مجوهرات الجوهرة الملكية أبو يزن الغالي، عامل لكم مسابقة صغيرة وحلوة للعطار، متابعين العطار ومتابعينه. هاني، السلام عليكم. وعليكم السلام. اهلا بالحجي. تفضل. والله من زارنا. خيو. قل لي. السلام عليكم. وعليكم السلام. حجي هون ابو يزن ملك الذهب هون عندنا بالشارع. اهلا وسهلا. عنده تشكيله كاملة من طقومي، صور لي اياهم. صور، قرب قرب لعندي. عندنا التركي وعندنا الايطالي وعندنا الخليجي وعندنا السوري الحمصي. صور لي هيك. لا، البياع حمصي. والبياع حمصي، حمصي. عندنا حمصي وحلبي وحموي. جايك جايك جايك. طالع لي اياهم كلياتهم. صور لي هدول هون تحت كمان. خيو. اي. مسابقة صغيرة وخفيفة. اسوارتين ذهب. اسوارتين ذهب من عند الحجي. تفضل قل لهم شو المسابقة. بدنا نقدم لكم هديتين. نعم. اسوارتين انا والحجي ابو عبد الرحمن. ايمت؟ كل شقد؟ كل يوم 4. حمصية ها؟ حمصية صارت. ايه. كل يوم 4 في سحبي. كل يوم 4. اسوارتين ذهب. اسوارتين ذهب. نعم. follow للانستغرام وللتيك توك. تمام. صفحته وصفحتين. صفحته وصفحته. تمام. واثنين mention. اثنين mention. والمانو مساوي لنا follow لإلي وللحجي بتروح عليه الهدية. ابدا. اسوارتين ذهب، كل يوم 4 بنسحب اسوارة. كل يوم 4 بنيجي لهون بنكتب الاسامي اللي فازت، اللي كتبوا بفوت على التعليقات بيكتبوا يا حي الله من زارنا ويا حي الله من زارنا، بنكتب له احنا ابدا، وبنعمل سحبه قدامكم. وين ما كانت باي دولة بالعالم بنبعث لها اياها. ابدا. شلون بدك تبعث لها اياها؟ بنبعث لها اياها بالزاجه. بالزاجه نشحن لها اياها. والله مع واحد حمصي. والله انك حمصي اصلي. خيو فهمت المسابقة ما؟ اسوارتين ذهب بقدمهم ابو يزون، مجوهرات الجوهرة الملكية. الجوهرة الملكية. الجوهرة الملكية. وعندي كمان بالشارقة. بالشارقة سوق المركز الإسلامي. سوق المركز الإسلامي. شو كمان عندك؟ وعندي 5 زباين كل ما بتيجي بتقول لي أنا من طرف أبو عبد الرحمن العطار إلى لوح 10 زباين، 10 لواح شوكولاتة. هلا بكون عندك كمان من المقاس الكبير. المقاس الكبير. كل وحدة بتيجي بتشتري من عندي إلى لوح شوكولا. اللي من طرف العطار بيعطيك لوح شوكولا دبي. بس تاخذ لك كيلو ذهب يعني ما شو ما كان، ولو 100 جرام. بتشرفنا بالمحل. اهلا وسهلا. يا حي الله من زارنا. 100 السلامة والله. شرفتونا والله. اهلا وسهلا.